السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مباركة. اليوم يا البنات جبت لكم وصفة هايلة بزاف للناس اللي يعانيوا من السعلة، ومن المرض الخاص بالصدر، يعني اللي يسعل بزاف، واللي عنده اضطرابات يعني في الجهاز التنفسي، السعلة، وما يقدرش انه مثلا يتنفس مليح، عنده الضيقة، عنده ال ماهوش قادر يعني يتنفس. الوصفة هذه تصلح للكبار وتصلح للصغار، وصفة ناجحة مجربة، شخصيا ماما جربتها وارتاحت والحمد لله. لكن اول شيء نطلب منكم انكم تعاونوني بالاشتراك في القناة نتاعي باش يلحقوكم كامل الوصفات الطبيعية. وملاحظة ثانية يا البنات، الوصفات اللي راح نعطيها لكم كامل مجربة شخصيا، يعني انا مجربتها ولا ماما ولا واحد من العائلة مجربها، يعني ومانيش راح نحط لكم وصفات ماهيش مجربة شخصيا. والى جا نهار وحطيت لكم وصفة ماهيش مجربة، راح نقول لكم باللي مانيش انا اللي جربتها. اول شيء راح نحتاجو المكونات هذو: ثوم وقنطس، قنطس مرحي اللي هو هذا مرحي، وزيت زيتونة ومصفات. القنطس هذا هو عرق يتغرس عادي، يعني اي واحد يقدر يغرسه في المنزل تاعو، يدير الزهره نتاعو مثل زهره البابونج، ولما تذوقيه تلقيه يعني المذاق نتاعو يزغد في لسانك هكاك، شغل يوزوز في لسانك. هذه هي المكونات نتاعنا اللي نحتاجو سنة أو سنتين ثوم، وإلى ملعقة صغيرة قنطة. راح نمزجو المكونات هكذا، نمزجو المكونات نتاعنا جيدا. الوصفة هذه تصلح للكبار والصغار، والوصفة هذه تأخذوها يعني مدة من أسبوع إلى 10 أيام إلى 15 يوم، يعني لحسب التحسن تاعكم. تنفعكم بزاف تخليكم كيما نقولوا يتسرح صدركم، واللي حشاك عنده سخ حاصل في صدره يديرها. المصفات تحتاجوها لولاد صغار، اللي كي وحده تجي دير لولدها صغير يعني تشرب له، لازم تصفي له باش تشرب له. قبل ما تصفيه لازم تدفيها، يعني ما تعطيهالوش بارده، دفيها على نار تكون دافيه شويه، وتصفيها له بالمصفاه تكون رقيقه، وتعطيها له يشربها ملعقه قبل النوم وملعقه على الصباح على الريق يعني. الوصفة هذه نافعة بزاف، مجربة شخصيا. نتمنى أن تنال إعجابكم، واللي تجربها وتنفعها تحط لي في التعليقات باللي جربتها. وما تنساوش البنات باللي لازم ديروا لي اشتراك في القناة نتاعي، واللي ما فهمتش أي حاجة تعاود تقول لي نوضح لها أكثر. ونتمنى أنكم تتابعوني في قناتي باش كي نحط أي وصفة جديدة تلحقكم بإذن الله. وشكرا.